وجهي نحو بيتي المدمر، عقلي نحو مصنع الذكريات تحت ركامه، عيناي نحو طوابير الماء والخبز، يداي تلوح لمن تركناه، قدماي تركض من القصف القريب، ذاكرتي ترص أسماء الشهداء، روحي من جبل تسقط منه الطمأنينة صخرة صخرة، أصابعي تعد أيام النجاة، صوتي يجمع الأغنيات، على صدري أهدهد الأمل، وبأظافري أنبش عن أسماء الناجين، ليت رحمي يتسع لهم، أخبئهم وأعيد ولادتهم، ليت التراب يصير طحينا فنعجنه، ليت الدمع يصير ماء فنطهوه، فمي يشرب الدمعة، أسناني تلوك الحسرة، لساني نحو الوحش أغيظه لأنه لم يقتلني، جسدي معي أحتفظ به كأشلاء، الحرب تفتت المدينة وجسدي، لكنه قلبي يحتفظ بأمنياتي ما بعد النجاة، يظل ولا يضل الطريق عنها وأغنيات، المجد للحياة، المجد للحياة نكاية بكل الذين أرادوا منعها عن مدينتي الجسد. فداء زياد، شاعرة وكاتبة من غزة، كتب في 9 نوفمبر 2023 هنا غزة.